الدين الخالد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. وعن سورة مالك رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء بتأويل الترمذي. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. في kita saya daripada tahu saya daripada tahu من منكرات الأخلاق والأخلاق से والأعمال والأعمال से والأهواء और बुरी ख्वाहिशात से बुरी इच्छाओं से बुरी तमन्नाओं से और इनमें इबादत करने का है और दुआ बुरी बीमारी सूरह नूर ये कहते फबीमा रहमतिन मिनल्लाह लिंता लहुम। ऐ मेरे नबी अल्लाह तबारक व तआला की आप पर बहुत बड़ी रहमत है कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपके दिल को अच्छा बना दिया, अपने अखलाक अपने काम को अच्छा बना दिया। वलहु कुंत फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बि लन्फ़ज़्ज़ू मिन हवलिक। और मेरे नबी यारा दिल के सख्त थे और आप जुबान के सख्त थे तो आपके सहाबा जवान आपके जान देने को तैयार ये सब छटाते चले जाते। अल्लाह